ونحن بنقول ان الحريه والعداله في انتخابات رئاسه الجمهوريه فقدت نصف اصواتها نتيجه ظلم الاعلام ليها، وان هي ما انجزتش في البرلمان، في حين ان انت يعني مهما اقريت بدون حكومه متفاعله معاكم مفيش انجاز حقيقي على الارض. هل ترى ان الحريه والعداله ظلمت فعلا وان ال 100 يوم دول او البرلمان كله عامه؟ لا شك ان البرلمان ظلم كثيرا. يعني البرلمان اكثر برلمان اشتغل في تاريخ مصر. يعني اللجان يعني ماكينات تعمل ليل ونهار وعملت شغل كبير جدا جدا، والبرلمان انجز في هذه ال 100 يوم اللي فاتوا دول ما لم ينجزه اي برلمان في تاريخ مصر كلها. انما القصف المتواصل وعدم تعاون الحكومه ويعني استهداف الاعلام باستمرار لدرجه اختلاق والافتراء، ومش عايز اقول وصل الامر الى درجه الفجور في الخصومه. لما حد يالف قصه ليس لها اي اساس على الاطلاق ويقول مش عارف الوداع الاخير وايه الاخير والكلام الفارغ اللي اتقال ده، كذبه حد يطلقها للاسف تصدر من جريده الاهرام في البدايه، ثم يتلقفها الباقي ويتولوا كبرها، وبعدين يتكلم عنها الكل على انها حقيقه. جلسات البرلمان تذاع بكل تفاصيلها على مدى اليوم على الهواء. متى تم مناقشه هذا القانون؟ يعني هو قانون سري اتعمل في تحت الارض. لو كان هذا القانون طرح مش كانت الناس كلها هتشوفه على الهواء زي بقيه القوانين؟ في جلسه ما اتذاعتش على الهواء. يعني واضح ان هناك استهداف للبرلمان ومحاوله تقليل من شانه. لغايه قريب من 3-4 ايام كان مقال الاستاذ جلال السيد في الاخبار اليوم في اخر صفحه مقال كامل عمال يتساءل ازاي البرلمان سايب قضايا الجماهير وبيتكلم في الوداع الاخير ومش عارف ايه، لسه برضه بيقنع نفسه. ايوه ده برضه تشويش اعلامي. طب برضه استاذ ايمن، انت لك استجوابات كثيره لوزير البترول، لقيت استجابه؟ انا قبل بس ما اتكلم في استجواب رئيس البترول اعلق على حته قالها سياده النائب احمد. قال ان انا رحت للسيد الدكتور سعد الكتاتني وطلبت منه ان يبقى فيه بس اعلامي من داخل اللجان، لان الناس كلها معتقده في الشارع ان احنا بس ملناش الا الجلستين اللي احنا بنتناقش فيها امام المواطنين. انما احنا عندنا بنبدا، استاذ احمد عارف، من الساعه 10 صباحا لحد الساعه 12 نبدا لجان، ومن 12 نبدا جلسات، وبعدين نبدا جلسات المسائيه، اللجان المسائيه بنبدا من 8 ل 10 او ممكن نخرج 11 و12. معانا ايه؟ معانا جميع المسؤولين في اللجان، والشغل ده يعني انا اللجان دي بتبذل جهد رهيب. على فكره في اكثر من حلقه في هذا المنبر انا برضو قلت هذا الموضوع، وكان معايا برضو احد يعني مجموعه من الزملاء الافاضل في مجلس الشعب. يبقى في بس قلت احنا مشكله عندنا ان لما جينا بنذيع مجلس الشعب دي اسمها لجان استماع. ايوه، جلسات استماع. الشغل الحقيقي داخل 19 لجنه. فبالتالي هو طبعا بقى برضو احنا عندنا كمصريين في مشكله. جلسات استماع، ولسه بقى لاول مره بعد زمن طويل كانت تمنتج الجلسات وهي ساعه بالليل بعد النشره. بقى طول اليوم فكله عاوز يتكلم. فتجد الناس شافت ايه؟ شافت مسرحيه، كله بيتكلم مفيش حاجه، علما بان الشغل مش جلسات استماع خالص، الشغل جوه اللجان. صح كده. فاحنا بنطلب ان يبقى في بس اعلامي من داخل اللجان عشان يظهر مجهود الاعضاء اللي بيقولوا ما بيشتغلوش لان كل الدوائر بتتكلم في الكلام ده، يقول لك احنا ما بنشوفكوش تتكلموا. طب ما انت على ما يجي الدور مثلا الاغلبيه للحريه وعداله، والدكتور سعد الله يبارك له ماشي بنظام، بيقول لك مثلا انا باخد مثلا من الليبراليين قد كده، من الحريه وعداله قد كده، من السلفيين قد كده. ده كله عارف الكلام ده. ما حضرتك ما هو مساله الدور دي، ما هو لو عمل هو عرض جلسات اللجان مش هتقدر تتكلم بقى، مش هتقدر تجري على السباق. اصل جلسه الاستماع انت عاوز تقول كلمتين، ما هو الناس ايه بقى؟ قعدت تتفرج قدام التلفزيون على البرلمان، انت بتطلع تتكلم في جلسات الاستماع هتقول ايه؟ كلمه او كلمتين عامه، فيقول لك ايه ده واحنا قاعدين كل واحد يقول كلمتين. هو ده بقى اللي احنا بيقولوا بيديك ده البرلمان بيعمل ايه ده؟ بيديك دقيقتين يعني ما بتلحقش حد حتى بنقول له بناء عليه يا ريس عشان يديك مثلا مساحه للكلام، ما بتقدرش تكمل ولا تدي له الموضوع اللي انت عايزه. فاحنا عايزين يبقى في بس اعلامي من داخل اللجان يظهر شغلنا. احنا يعني احنا مثلا طلعنا على طول لجان، مثلا طلعنا لجنه تقصي الحقائق من تبع المنجم السكري عشان كانوا بيقولوا في سرقات وفي مشاكل هناك، وبالفعل توجهنا للمنجم السكري. ما الشغل ده لازم يظهر. طب بما انك طرحت موضوع المنجم السكري، احنا بنقول مثلا عندنا عجز في السيوله وتخفيض مركز مصر الائتماني. هو منجم السكري ده يجيب لنا فلوس قد ايه او ايه ظروفه يعني؟ والله انا عندي فكره كويسه. المنجم السكري دخل فلوس كويسه قوي. لما حصل احنا رحنا المنجم السكري. حضرتك اولا رحتوا؟
انا رحت من ضمن اللجنه اللي هي راحت منجم السكري، وكانت حاجه جميله. وانا بقول ان دايما يقولوا ان مصر هبه النيل، وانا بقول مصر هبه المناجم، لان احنا شفنا الثروه المعدنيه دي حاجه جميله قوي. وانا طلبت قبل كده ان يبقى في رحلات للجامعات تروح تشوف الصرح الجميل ده والحاجات الكويسه اللي حصلت، لان احنا لما وصلنا هناك كنا رايحين بهدف ان قالوا ان في طلب الاحاطه ان في سرقه في منجم السكري. فبالفعل توجهنا لمنجم السكري، ورحنا لقينا العمال هي اللي عامله اضراب، فخدنا العمال على جنب. ودي اول حاجه بدانا بيها، انتوا مشاكلكم ايه؟ قالوا احنا والله